السلام عليكم. السلام. السلام عليكم. اش كدير يا ابو محمد؟ تذكرت. ياك الجامع تشي عبد الغفور. ترى امك خلاص. شكون قال لك هاد النعيك الناس؟ شكون قال لك؟ شكون قال لك؟ دخلنا على الله. شكون قال لك؟ يا ولد حاج فطيم واصل. واه. شنو كدير امك لا؟ وابو محمد تكون مرضي. هادشي اللي نقول لك، هاد الخيولات اللي تحطت، هاد الخيولات اللي تحطت ابو محمد. ترى ما بصرتو عين. رجل والله ما بصرتو عين. رجل في شي 600 كيلو ولا 800 كيلو. تسير هذاك البيض راه فيه شي طون ونص اش من. اوه مش شي قديش تبارك الله. ويا صاحبي ترى كنت ما كنت اخبار طونها. تنعين يا تنعين. تمشي عند ولد احمد ولد عباس. وي داك اللي جا طانيه دار بوان عينايا امك تشوف. ياك بو مات. وي والو عرض عليكم. ترى عرض علينا مشينا راه مشينا نعزيو اصاحبي. مشينا مشينا نعزيو. تطحنا ما تخدش اخبارو. ولا قال لي راه مات. ويلي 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 150 خروف اللي ذبحوا. 150 150 حاولي. والمناضه والمهدي سيدي علي والتدبيب والديب والمناضه حولونا كامل. الديبو كامل حولوا. كويلي كويلي ديبو كامل. ديبو كامل ديال المناضه حولوا قلت لك اصاحبي. تبارك الله. 150 شحال قالوا الحولي؟ 150 حولي. 150 حولي. واش والمشكلة اكثر هي الناس لقاو فيهم السكريه كاع ما كاين الحول ذاك اللحم كاع. اللحم غير ما ذاقوش كاع. اللحم غير اللحم غير ما ذاقوش. كانوا جماع ولا البقر داروا معون ولا غير تاع معون. اللحم غادي في السلطة. حتى هذاك كيجيبوا داك اللي طلع كبير كي معايا البرمة. كبير كي دوك امك ما قلتها لي. لا كانت تجي على غفلك. غفلك شي انا مخطين ليو. راه كنا غاديين على الله نديروا اجر نعزيو في سبيل الله. قال لك تعالوا جيتوا في العشاء والله ما تمشي. وقلنا لي الله يرحمكم وخلينا نمشي. وقال لك والله ما تمشي. اش باش تجي معك محمد؟ قلنا له ودي محمد راه كي نقول لك تشتي بنادم كي ولا يطهروا. وياس وياس انت ما كاينش ولا بنادم ياكل ولا ما كاين. تبارك الله تبارك الله تبارك الله على الخيولات هاد الخيولات هاد الخيولات. ما شفت خويا داك الشيء والله ما شفت خويا. وشي المديسي عليهم. oui المديسي اللي جابو تا هو. يلا راه هو البوله راه مولا لاباس عليه راه خانز هو مال هو راه خانز. وتديتي في الخلاط ديال الشراب تما اللي كاينينو هنا ما عرفت ندير ديك الشراب ديال ديك شنو هي فيش بنادم راه سويبس. راه سويبس شنو صاحب شراب هادي حرام كاع الناحية. وضحك تاع شراب هادي حرام ناحية راه سويبس هذيك بيضة بيضة راه سويبس. تشو فيش بنادم هادي تشو سبحان الله العظيم دقتي انا كاع. تدخل لي قلت لي عمرني ما شفت في حياتي انا، ولكن انا عارف هو خانز ابوه راه خانز تبارك الله الله يرحمه. ترى ماني راه 150 حاولي بنت العام ولا شيطان. تقريبا عندي 7 شهور 8 شهور في الخروج. الدراري تبارك الله صح. ترى تبارك الله حاولي حاطين الصيف فوق واحد الطبسيل كبير صح. وشتي دوك اللي كي دوك الدرابل ديال الخروف. وي ما كاين هز ما كاين هز. طيب طيب هزوا عيالات ورجالات. تتسالي بقى الطيرة باغي نسوي شي كون نخذ لا مالك. انا راه بالينا اللحم يا حنا كنفكروا في شرطينا. حنا دخلنا حنا من دخلنا عليك والله تالي الصحبة درك ما قالش تحكي على واحد الضربة قداش تحب جيبه ديال ميكو ولا خبزه دوك اللحم. ترى كاين السكانير هذه السكانير مو بعد الباب. ترى ما خبزه ما تخرجيش. ما تخرجيش اللحم. وراه الشيطان كيرباني صدقوا قال لك على المحسنين. وانا محسن كانوا. يا لبو محمد تماك ديال الشيو تا مشيتي كون ما مشيتيش راه خير مازال خير راه باقي. اي راه باقي الناس كيجيو دوك راه باقي يجيو. الناس غادي يجيو وصح ياك العشاء درك oui ما بقراوش الليل. وترى داروا دوك ولكن اللي جا كيعطي ولا 150 حول صح راه سيماتين ويعيشوا بنادم. فبقرا غادي واه تمشي على بنادم. واش تقول لي تقول لي تما تهبدوني قال كلموكم. ترى قال لك هاني ملي ما شفتوش معاكم. دخلنا على اش قالوا لينا عليه؟ قالوها. اش قالوا؟ قالوا في اي حاجة مشيتي ليها كتنور الصداع. كتنور الصداع بزاف ابو محمد. مبرزيط بواك هاني ملي مشيت. مبرزيط صافي قلت لك. مبرزيط قال لك ما خليناش مول مول داك ما عرفتيش اصاحبي. شكون هو؟ مول النعي. اللي يدير النعي. هو المرحوم. والمرحوم. المرحوم. طالياني. تا شكون عرس الطالياني ولا بارك لي هنا؟ شكون اللي قال لك بوكم يفضحني؟ بوك يفضحني اللي في الطاليان. الطاليان هو اللي قال مسكين. الطاليان اللي في الطاليان توا بالغ صهدي. oui يا صاحبي راه تما كتكون ساكتو. ترى قالوا لينا ديال الدوار صاحبي وصلة سخونة صاحبي. شي اللي كيكون يقول كان الحق راه عمره ما كيحملوا الدوار. انا كنقول كلام الحق، كنغوت ولكن كلمة الحق، وكلمه الحق ما كاينش اللي باغي. والله قالت لا تحيا وكلمه الحق، هي كنغوت الحق، كنغوت واخا يعني هما باغيين السكوت. كلمة الحق قال لك الناس اللي جيت تاكل تقول لها كلمة الحق، تا الماكلة انا باغي كلمة الحق والو واسع. والطلبة لقاو راحتهم بيامس. اه شي الفلوس اش دارت امك؟ والله الا لقاو راحتهم بالله. شوف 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 ابو ولدي، شو هاد العقل عندي وهاد المخ، كان يمشي يتحلبد. كان يمشي يتحلبد بحال انا لو كان سخون انا نوض على غتخري تقول لك غتخري، نوض على وخلي ولادها تزاوروا. سمي ميسا. سمي مالو؟ طالب سمي ميسا. اي عرفتو. شتي قال لك ما كنتو معكم محمد ذاك ولي السوق. لا راجل هذاك راجل هذاك انا كمنين هذاك راه من ولاد بو الكرينات. عرفتي من هذاك راه مشات. هو اللي قال فيك زوينة مسكين، راه هو اللي مشات ولاد بن امه. تشو اي وهي راه طالب طالب طالب. هذاك راه ديما يقول لي يفسر لك هذاك راه كيوصلك طالب كيقول لي خلقين ولا مشتيش. قال لك اودي الا بقيتو تاكلوا بزاف راه الماكل اللحم راه يضر ولا يبرح بها. شاف الناس تيجي خير اللحم تحط شكون يبرح؟ هذيك السيميسه فقيه وي راه عندهم ما يقول. واحد شي الطلبة دوكا راه ما يحلموني لا الطلبة لا فقراء لا عوام لا محسنين، حيت كنقول كلمة الحق هذا كيحملني. شي اش قالوا على الراجل اللي ماتوا؟ تبارك الله قال لك الله يعمر هذا. لا الناس يا الحاج هاي كيعيد الناس. ولكن راه ما تدوش عليه تسارى الذن، راه عندو الذن رجل هذاك. لا ما كاينش اللي بقى فيا قد ود سعيد اصاحبي. وشي داك الطرف ديال اللحم بديش يهزو امك. ويا صاحبي هذاك داو مسحول يا صاحبي. خضر ولا طيب؟ طيب اصاحبي يهزو من التمثيل ريح مع شي ناس كياكلوا انت وابو محمد هزو ديال طيب اصاحبي انت بالغريب ديالو. عندي الشتي وحمك وتبعك. واش كتكني؟ تريد اللحم وانت ما بديتيش. ترى قال لك ما تديش. ترى ما قالوا لي الناس ما غنيين اصاحبي غيقول لك جيعانين، انت غادي من الطرف ديال ديك. وانا عارفين شبعان انا. ورحنا راه مهمين اصاحبي نريحوا مع الناس مهمين ونوصلوا. لا غادي بكرافاتك غادي غادي بكرافاتك. لين نمشي نعيل شي موت باش شي شطاط ما دوزت الصدقة. غادي بكرافاطه ما تود من. تاني كرافاطه وتعجب دقه من جبادة راه كدير واحد الجلابه قديمة ولا شي فيستا فدوشه. يا با ناس مهمين ريحنا معاهم وتمك. تا شو الخيورات ما عمرني شتا والله ما عمرني شتا. دوك انا احرم بالله عم غفور كان عمرني شتا. دوك هاد الحمل اش غندير ليه دوك؟ بيبي بيبي والله الا ندمنا اللي ما جبناش ليها صاحبي. بقى فيا الزغبي والله الا بقى فيا، والله الا بقى فيا مسكين، والله مسكينه. ما اشتغل كندق نشوف حق قالوا لنا باغي نشوفوا بو محمد قبيلة. قبيلة باغي نشوفوا بو محمد يجيبوه. قالك قالك وقال باغي نشوفوك تتا. ما بغيتش قبيلة ترى سير ترى تشوف تا خليه يمشي وين ترى تمشي حنا راح نكلنا سير برا من حنايا برا من سير سير قول لي ما جاوبك الدراري. شوف جماعة عرضوا عليا جماعة شي لمي صافي الكلمة لمي ها عشان تاخذوا نتعشى. يلا كون هاني يا سيدي انا غنمشي نتعشى. يلا الله يحفظكم يا سيدي. الله يحفظك ابو محمد، الله يحفظك ابو محمد. جيب معاك شي نص ديال اللحم يا قلت لك جيب معاك ماينيزا. لا لا انا غنتفرج عليك. كاين سكت لما الشغل لما الشغل غيمشي. واجيب لي بلاتي وجيب لي بيبسي بلاتي يا وليدي وجيب لي بيبسي. هاي لم الحمى هذاك ياكل مش. لا لا يا عم غفوري بلاتي يا شكون خطاني شحال تاع زيت اما شكون واش هذا ومشى بحالو يا العوادي بالله. اما شكون دق ما شكون دق ما شكون دق يا العوادي بالله. واحد كان ومنتي انت الحملة ديال النعيله ديالي ومنتي كحلو عليا تاخذها هي ما بقاش كاينه كوكو ولا نعم لا عشايا. لا لحمي كي غندير معاهم انا هادو؟ مشاو راني اقوى دوك خدموني ما كاين لا نعيله والو. واش انا كون كان نعمل عيطوش ليا ويه. وكويلي كويلي على العلاوي كحل خنشوش والعظم.